هنا السؤال بيقول a chaldosynthesis is performed in 19-old G1 para0 woman with lower abdominal pain and vaginal spotting. يعني واحدة عندها lower abdominal pain و vaginal spotting، عملوا لها ايه chaldosynthesis، سحب اللي بيتعمل من كالدوساك. التوتال of 3 cubic centimeter of clotted blood is aspirated. Which one of the following is the best interpretation؟ هو يوم ما نسحب clotted blood من الكالدوساك الحقيقة من أشهر الحاجات اللي هي ectopic pregnancy probably، ما فيش يقين يعني في مجرد كده، ولكن likely أو probably ectopic pregnancy، إن أنا أسحبه لو يكون clotted blood. فهنا الإجابة اللي هنا هوت ectopic the patient probably has an ectopic pregnancy لما سحبنا clotted blood من كالدوساك في الكالدوسynthesis. هي الحقيقة الكالدوسynthesis has been important أو is important في diagnosis of ruptured ectopic pregnancy especially in the days before السونوجرافي. كان زمان بتتعمل كتير قوي قبل السونوجرافي في أماكن ما فيهاش سونوجرافي، فإلى الآن بيستخدموا الكالدوسynthesis. Aspiration of clotted blood is typical with the diagnosis of ectopic pregnancy. يعني معروف نوع الحاجة اللي طالعة البلاد clotted دي نفكر في ectopic pregnancy مع abdominal pain مع الفوميتنج مع الأعراض، ولو لقينا positive human chorionic gonadotropins كمان بقى بتكمل القصة. Rapidly clotting blood often indicates blood vessel puncture لو هي but may indicate a briskly bleeding ectopic pregnancy برضه. يعني ممكن يكون blood لسه مش كلوتد، ولكن نتيجه ان هو لسه حاصل دلوقتي البليدر من الاكتوبيك بريجننس فما يلحقش بقى كلوتد، او رابتشر في فيسل، ده احنا بنحط الاحتمالات. والكالدوسينثيس عامه ممكن كانوا يستفيدوا منها في حاجات كتيره، الاكيوت سالبنجايتس مثلا والبلفيك انفلاماتوري ديزيز، ممكن نلاقي بيوريلانت بيريتونيال فلويد، اندوميتريوما نلاقي الشوكليت فلويد، وممكن نلاقي اسيتيك فلويد ريتيرن ممكن في السحبه، في حالات الاسايتس ممكن نلاقي الريتيرن اللي بنسحبه يعني ده من اسيتيك فلويد. فبروسيس بتستخدم، ولكن طبعا السونوجرافي خلى النيد الحقيقه للامور دي بقى ريلاتيفلي اقل. عندي هنا الميديال باوندري اوف ذا هاسلباخ تراينجل از، فانا هيقول لي اناتومي يبقى نروح نشوف الاناتومي. ادي الهاسلباخ تراينجل ده اللي هو الانجوينال تراينجل is a region of lower anterior abdominal wall موجود اهو في اللور if weakened it can allow direct inguinal hernia to occur. That is the importance of Hasselbalch triangle، ان هو لو ضعفت الحته دي وفيها مكان ضعف عامه ممكن يحصل direct inguinal hernia منها. This region is bound by the inguinal ligament, inferior epigastric vessel and rectus abdominis muscle. هنا اهي ادي اللينيا سيميليوناريس وعندي الانفيريور epigastric vessels اهي، والريكتس ابدومينس ماسل اللاين بتاعها هو اللي اسمه لينيا سيميليوناريس، فهو يعتبر الميديال بوردر بتاع الهاسلباخ تراينجل هو اللينيا سيميليوناريس اللي هي الريكتس ابدومينس ماسل، بس البوردر بتاعها. فهنا لما جاي بيسالني هو الميديال باوندري بتاع الهاسلباخ تراينجل زي الرسمه كده، هو الريكتس ابدومينس لاين اللي هو اللينيا سيميليوناريس زي الرسمه ما هي عندنا كده اهو الميديال بوردر بتاع الهاسلباخ تراينجل. عندي برضو هنا هو الهاسلباخ تراينجل is bound by inguinal ligament inferiorly، تبقى الانفيريور بوردر بتاع الانجوينال ليجامنت والانفيريور بيجاستريك فيسل لاترال والريكتس ابدومينس ماسل ميديال. يعني ودي رسمته او الصوره الاناتوميكال بتاعته. اللي عاوز بس يشوف الاناتومي بتاع هذه المنطقه، وله اهميه اناتوميكال كبيره جدا طبعا. عندي هنا 24-year-old handball player presents to the fracture clinic with a comminuted displaced fracture of the clavicle. What is the most appropriate treatment option؟ الحقيقه في fractures clavicle بتجيب نتائج حلوه جدا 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 مع الهانجينج كاستس، اللي هو بنعلق ايد العيان هنا، وفي قاعده يعني عندنا في الاورثوبيدكس most clavicle fractures can be treated by wearing a sling to keep the arm and shoulder
from moving while the bone heals. يعني هو معلق الايد اهي ومتعلقه حتى على الناحيه الثانيه بحيث ما يبقى، والهيلينج ممكن يتم بالتدريج ويحصل الكلافيكل تبدا تاخد وضعها الطبيعي، بتاخد شويه وقت، لكن المنطقه ريلاتيفلي فاسكولار، ومن الفراكتشرز اللي ما تقدرش هتجبس فين المنطقه دي، هتجبسها ازاي يعني. فبنعمل هانجنج كاست ليها وتتعلق كده، هو دي افضل حاجه للفراكتشرز للكلافيكل، الهانجنج كاستس. ونشوف الاسئله اللي بعد كده مع بعض.